غنبداو الفيديو ديالنا في هذا المكان الرائع معكم على سكات. باش تفتش على هاد المنظر الناس كيجيو لهاد الهدوء هذا خلصوا عليه الفلوسات تاعكم. على منظر غنطلعو واحد المطعم فوقي هنايا غادي نفطر. كنت اليوم غادي نوض بكري مع ديك، قلت نخرج من الدار مع ديك 7 ساعة والو. البارح مع قصرت في الليل تقريبا مع ديك 3 حتى 9 عاد خرجت من الدار. ها الفطور ديالنا، جوج بنانات ودونب قرعه د الماء. فمو طاح خصهم يتسيبو. هذا الخوت هنايا ما كاين لا réseau لا حتى حاجة. بغيت نصوني على الخاوه وتقولوا شبر لي ال réseau مقطوع مرة، يعني الا جيتي صولو عندكم بوحدك في الغابة هنايا. واول مرة غادي نمشي لهاد البلاصة هادي اللي ما عرفش الطريق ديالها. المهم ماشي كنشوف عا في الخريطة، تبع هيدا ودور هيدا. الضبابه صبحت في الجبل. واحد النسمه الخوت كاينه هنايا فاش كاين فحال الورد مع السال مع يشموها اللي عندهم الخنافر د الحمر. غادي واحد النسمه مزيونه د الورد واعرة. كل ما كنقول وصلت كتبان لي شي طريق طويلة وما عندك ما تشوف فين تينا. الجبل هنايا والجبل هنايا وهنايا الشجر. ديو عنكم ها راه ما تجري. ملي كتجيني واحد الموطع اللي باقي عمرك جيتي ليه سبحان الله كتحس بواحد الشعور مزيونه والله العظيم. وبوحديتي ما كاين اللي يحمقك، ما كاين مع من تهضر، كتبقى ماشي tranquille وبوحدك واعرة. واش نمشي هيدا ولا نمشي هيدا؟ اما جينا شي الناس غادي نسقسيهم. السلام عليكم، با ديالي بخير مزيان. اجي فيرما جبال هيدا يا كم مسعيك؟ نعم ممكن نمشي مع الطريق هادي من داس والمسعيد. المهم فيرما جباله ماشي فيرما جبال. هنايا طلع نطلع يبقى ماشي مع الطريق هادي. فيرما جباله فيها الاوتيل فيها. ايوا خصني نمشي تما. يطلع ما يرد ودا الكره هذه بدا دلو معزة. تما بدا يكر نمشي تما. خاصها تطلع ما نجوز مع الطريق ديالها. وتا هيدا المهم هذا كتخرج. خرج الطريق ديالها خاصها تطلع بدي الغابة. صافي نطلعوا في ديك الغابة. الله يرحم والديك. شكرا. قال لك خصك نطلعوا في الغابة. شي سمعت بحال واد المعزه، كاين شي واد المعزه هنا. المهم غادي نكملو نشوفو هاد النهار فين يخرج. قال لي خصك تطلع حتى ديك الدرة هي اللي مفوقيه الخوت. ها هي. قال لي مدرسه قدام واحد شي poteau كيظهر. قال لي مسمك غادي تقوس. اقسم بالله كتبقى مستغرب هادشي كاين في تطوان هنا. ديالك ها دابا غنقوزو من هنايا. كيبان لي ما كاينش شي طريق، خصنا ندخلو في وسط الطريق. ولا دخلنا في وسط الطريق الارض الناس. فهمتيني كتعرف ديك بعد جبال راسهم قاصح. زول لي الارض ديالي غنقتل الدين بابا. الله يسمح لنا وصح. نطلعو من هنا. لا ها ها الطريق. ها حنا وصلنا للطريق. ها فيرما جباله. ها حنا وصلنا. دابا الطريق هايدا غادي نزيدو هايدا. كنظن واقيلا هي هادي. راه هي ها هي واقيلا هي هادي. ما كيظهر لي تماك ما كيتحرك حتى واحد. واقيلا انا بوحديتي اللي غنخلط عليهم تما. ديو عنكم والله العظيم الا الفار. اجي عمو اجي اجي عم اجي اجي جيستا. ها هو ديو عنكم والله العظيم الا الفار صغيور كريمي. ستيتو شحال مزيون. داينك pauvre بال. تخلع pauvre نطلقولو. ها هو pauvre. يلا عمو مشي مشي بحالك. يلا يلا ولا عجبك الحال هاي ماجي فاه. تشوف هاد ال plaque هادي هنايا عرف راسك وصلتي. هاي فيرما جباله. ما كاين حتى واحد كيظهر لي هنايا واقيلا. السلام عليكم. كاين تا واحد اصاحبي، عينكم الدنيا خاوية. شي تشوفوا فوقي الكراسة هنايا، اما سباح عينكم. هذا خصو الصيفية. اش عندهم هاد الناس ما خدامينش اليوم؟ زعما مفتوحة الكراسة هنايا مزيان. شوف واحد خينا ديك اللي شفتو ليه هنا واقيلا فيه الا بغيتي تبات مثلا، لكن سهر الرمان سكات. هادي خينا اش عنده تخبع ولا يا جينا زعما قلنا نفطروا معاكم نتغداو يا ما جاي يخدم يعبي 150 درهم في النهار، علاش باش يقل كاينه باش يجي يعمل كاينه الحق ديالك. انا اليوم كلشي غالي يا ولدي يا واش غادي يقيل هنايا عندهم يعبي 150 درهم ديالو. هذيك الجروه هنايا كتلعب مع اي واحد. اسمع ياك للاسف الخوت كما سمعتوا قال لي الخدام، المهم ما خدامينش، قال لي دابا الشتوى قليل بان فين كيجي. يعني الخدام لا جابو يخدم قال لي 150 درهم، ونام الصيفية عاد كيفتحوا. المهم جينا عملنا محاولة، شفنا الدنيا كيف عامله هنايا، باش مرة اخرى ملي نجيو ما نتلفوش.